دلوقتي هنتكلم على bony attachments of superficial muscles of the back of the leg. طيب هما 3 عضلات، ممكن يبقوا 2. ال3 عضلات دول العضله السوبرفيشال فيهم gastrocnemius ب2 heads، والعضله الديب ليها اسمها soleus. ممكن يبقى في بينهم تندون بتاع البلانتاريس ماسل لو موجود. تعالوا نشوف اول عضله معانا اللي هي الجاستروكنيميوس. جاستروكنيميوس ليها ميديال هيد بتطلع من هنا. المنطقه دي اسمها ايه؟ popliteal surface of femur above medial femoral condyle. لو احنا رحنا فوق كده هنلاقي الهيد اوف فيمر كده، يبقى كده ميديال، كل الجهه دي ميديال، يبقى ده الميديال ايه؟ femoral condyle from the back of the lower end of femur، من البوبليتيال سيرفيس اللي هو ده. وليه اطلقوا عليه الاسم ده؟ لانه بيشارك في الفلور بتاع البوبليتيال فوسا. اول جزء the higher highest part من الفلور بوبليتيال فوسا هو السيرفيس ده. فيقول لي كده من البوبليتيال سيرفيس of the femur above medial femoral condyle، ده الميديال هيد اوف جاستروكنيميوس. طب يبقى اكيد اللاترال هيد من هنا؟ لا، اللاترال هيد اوف جاستروكنيميوس طلعت لاترال شويه من هنا، من اللاترال سيرفيس اوف لاترال فيمورال كوندايل above اللاترال ايبي كوندايل، فوق اللاترال ايبي كوندايل من اللاترال سيرفيس هنا. اوكي، دي مين دي؟ دي اللاترال هيد اوف جاستروكنيميوس. يبقى التو هيدز، اللاترال هيد كده والميديال هيد كده. الميديال هيد طلعت من البوبليتيال سيرفيس، لكن اللاترال هيد ما طلعتش من البوبليتيال سيرفيس، طلعت من اللاترال لاترال سيرفيس اباف الاليفيشن ده. الاليفيشن ده اسمه ايه؟ لاترال ايبيكوندايل. من اللور بارت هنا اهو، من اللور بارت اوف ذا لاترال سوبرا كوندايلر لاين لو موجوده بلانتارس. هم دول العضلتين من السوبرفيشال ماسلز اوف ذا باك اوف ليج اللي طالعين من الفيمر، اللي هم جاستروكنيميوس. قد يكون معاها مين؟ بلانتارس. بلانتارس بتطلع من اللور بارت اوف لاترال سوبرا كوندايلر لاين، لكن الجاستروكنيميوس التو هيدز. الميديال هيد من هنا popliteal surface of femur above medial femoral condyle. اللاترال هيد من هنا، من اللاترال surface of the lateral femoral condyle above الايبي كوندايل. البلانتارس من اللور بارت اوف لاترال سوبرا كوندايلر لاين. ده بالنسبه للاورجن بتاع الجاستروكنيميوس والبلانتارس. هنيجي بعد كده للسولياس ماسل، والاورجن بتاعها عامل زي الهورس شو. هنشوف دلوقتي ازاي هورس شو شيب. هي طالعه منين؟ طالعه من هنا وتطلع فوق كده، تطلع من الباك اوف، يبقى عامله زي هورس شو شيب. تعالوا نشوف. تبتدي من التيبيا، تطلع من الميدل ثيرد، middle third of the medial border of the tibia، وبعدين تكمل فوق مع لاين اسمه soleal line. يبقى من التيبيا طلع من مكانين، middle third of medial border of the tibia والسوليال لاين من اسمها. وتيجي من الفيبولا تطلع من هنا، من الابر third of the back of the fibula بما فيهم الباك of the neck وهيد. ده الاوريجن بتاع السولياس ماسل. بين الفيبولا والتيبيا الممر ده في هنا تندينس ارش. ده تندينس ارش مش ماسك في عظم، لكن بيوصل بين الابر اند اوف سوليال لاين والهيد اوف فيبولا. هذا التندينس ارش بيعدي من تحته الارتري والنيرف اللي رايحين للبوستيرو كومبارتمنت عشان العضله ما تضغطش عليهم. الارتري والنيرف نازلين ديب للسولياس، يبقى الاورجن بتاعي هنا لازم يكون في ارش عشان نعدي ايه من تحته. مره ثانيه السولياس يا جماعه طالعه منين بقى؟ كل المنطقه دي زي حرف او شكل الهورس شو. طالعه منين هنا؟ كده ميديال، لان الفيبلا اهي كده ميديال، ميدل ثيرد اوف ميديال بوردر اوف ذا تيبيا، سوليال لاين. وبعدين تنط من هنا للفيبولا على الباك اوف ابر ثيرد اوف ذا فيبولا، من الباك اوف ذا هيد ونيك والابر ثيرد اوف ذا شافت. وبين الاوريجن من التيبيا للفيبولا في تندينس ارش بين الاثنين. هناخد بقى الثلاث عضلات دول ويعملوا كومن انسيرشن مع بعض في الباك بتاع الكالكينيوس كله، ولا الميدل بارت؟ لا، الميدل بارت. اسمه ايه التندون ده اللي لم الثلاث عضلات مع بعض؟ اسمه تندو اكيلس او تندو كالكينيوس. وده انسرتد في الميدل اوف ذا باك اوف كالكينيوس، ومنفصل عن الابر بارت اوف ذا باك اوف كالكينيوس ببرسا، وعشان ما يحتكش التندون بايه؟ بالابر بارت اوف ذا باك. اوكي، كده خلصنا السوبرفيشال ماسلز اوف ذا باك اوف ذا ليج. يبقى احنا داخلين الفيديو اللي جاي على مين؟ صح، على الديب ماسلز اوف ذا باك اوف ذا ليج. اوكي، اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله على خير باذن الله. معادنا دلوقتي في الفيديو ده مع عضلات اسمها ديب ماسلز اوف ذا باك اوف ذا ليج، وهم 4 عضلات. في عضله صغيره اسمها بوبليتيوس ماسل، وفي 3 عضلات طوال هيوصلوا للفوت. يوصلوا للفوت فين؟ في السول اوف ذا فوت، في بطن الرجل من تحت.
الثلاث عضلات الطوال دول واحده فيهم جيتورم رايحه تعمل فليكشن لللاترال فورتوز، واحده فيهم فليكسور هالشز لونجس رايحه للبيك تو، والثالثه اسمها تيبياليس بوستيريور احنا منتظرينها لان كان في تيبياليس انتيريور شفناها قبل كده ومنتظرين تيبياليس ايه بوستيريور. تعالوا نشوف اول واحده فيهم اللي هي البوبليتياس ماسل. بوبليتياس ماسل اول مره شفناها فيها كانت موجوده فين؟ في الفلور لور بارت اوف ذا فلور اوف بوبليتيا فوسا. كانت البوبليتياس ماسل ومتغطيه بفشه جايه من السيمبرينوس لو تفتكروا. طيب البوبليتياس ماسل دي تعتبر تبع انه كومبارتمنت؟ تبع الباك اوف ذا ليج. تعالوا نشوف بقى طالعه منين اوريجن. لو بصينا فوق طبعا ده الجريتر تروكانتر، يبقى كل الجهه دي لاترال، يبقى ده اللاترال ايه؟ فيمورال كوندايل، والحته العاليه دي اسمها لاترال ايبي كوندايل، دي اللي كان فوقيها طلع اللاترال هيد اوف جاستروكنيميس. طب تحتيها بيقول لي هنا في جروف، لو دققنا هنا هنلاقي هنا في جروف من الانتيرور اند بتاعه بتطلع الاوريجن بتاع البوبليتياس ماسل. البوبليتياس ماسل بتمشي باكورد بيلو زي لاترال ايبي كوندايل جوه المفصل بتاع الني جوينت، فالكابسول اوف ذا ني جوينت ماسك فوق الجروف. انتوا طبعا مش شايفين الجروف دلوقتي لان الكبسول اتاتشد اباف ذا جروف، يبقى الجروف ده انترا ايه؟ انترا كابسولار، والتندون اللي ماشي فيه برضو انترا كابسولار بات اكسترا ايه يا جماعه؟ بات اكسترا ساينوفيال. بعد كده هينزل التندون بتاعي داونورد علشان يلاقي هنا في غضروف بين اللاترال فيمورال كوندايل وبين اللاترال تيبيال كوندايل. الغضروف ده اسمه لاترال منسكس، التندون بتاعي هيمسك في اللاترال منسكس، هيمسك في الباك اوف ذا لاترال ايه؟ منسكس. اوكي، وبعد كده التندون يغادر الكبسول اوف ذا ني جوينت من فتحه موجوده هنا بوسترو لاترالي اوبننج عشان يروح بعد كده المصل ويحصل ايه؟ وايدننج للمصل، تعرض وتبقى ايه؟ ماسكه في المنطقه دي اباف سوليال لاين اللي انتوا شايفينه ده، المنطقه المثلثه دي، ده الانسيرشن بتاع مين؟ ده الانسيرشن بتاع البوبليتياس ماسل اهي. يبقى هنا ده الانسيرشن بتاع البوبليتياس ماسل. اوكي، طيب تعالوا نشوف الاكشن بتاع البوبليتياس ماسل. لو هي اشتغلت بتشد الانسيرشن ناحيه الاورجن، يبقى تعمل ايه؟ بص كده، ادي الانسيرشن، خليه يبص للاورجن ده، فنعمل الدوران كده. الدوران ده مين يقول لي يعني ايه؟ لو بصينا فوق خالص عشان ما نتلخبطش هنلاقي ان الميديال سايد فين؟ كل ده الميديال سايد. اوكي، طيب لما انا اخلي الباك اوف ذا تيبيا يبص لاترالي ناحيه الاورجن من اللاترال فيمورال كوندايل، لو الباك اوف ذا تيبيا بص لاترالي يبقى الفرونت اوف ذا تيبيا راح ايه؟ ميديال، يبقى ده اسمه ميديال روتيشن اوف ذا تيبيا. طب لو عكسنا وده اللي ثابت ودي بتشد كده، هو هنشد اللاترال فيمورال كوندايل باكورد ناحيه الانسرشن، فيبقى انا عملت ايه في الفيمر؟ لاترال روتيشن. العضله دي بتعمل تو روتيشنز مش مع بعض، بس ايزر medial rotation of the tibia او lateral rotation of femur، وهنعرف ان الحركه دي لها علاقه بحاجه اسمها unlocking of the locked knee. في الاكستنشن اوف ذا ني بيحصل لوكينج للني، يعني الليجمنتس مشدوده، وعشان يحصل فليكشن لازم يحصل انلوكينج. طيب مين الانلوكر بتاعتنا؟ هي البوبليتياس ماسل. بتعمله ازاي؟ بتعمله ايزر، مش الاثنين مع بعض، ايزر ميديا روتيشن للتيبيا او لاترال روتيشن للفيمر. ولما ناخد الني جوينت هنعرف ازاي الحركتين دول بيعملوا انلوكينج للني. وكمان تبدا الفليكشن، يعني بوبليتياس ماسل لما قرب دي هنا اهو يبقى بتبدا الفليكشن، يبقى بتعمل ايه بقى؟ تو روتيشنز، ايزر ميديا روتيشن للتيبيا او لاترال روتيشن للفيمر، وبعدين تبدا حاجه اسمها ايه؟ الفليكشن اوف ذا ني. بعد كده الفليكسورز يكملوا، بس هي المفتاح، هي لازم تبدا الفليكشن عشان تفك حاجه اسمها لوك ني، حاله موجود فيها الني في نهايه الاكستنشن. دي اول عضله من الديب جروب اللي هي البوبليتياس ماسل. نيجي بعد كده للثلاث عضلات اللي موجودين معايا، الفيرتيكال الطوال اللي هيروحوا للسول اوف فوت. احنا عندنا الباك اوف ذا تيبيا وباك اوف فيبلا، كل واحد فيهم متقسم الى جزئين. فالباك اوف ذا تيبيا اللي هو البوستيرو سيرفيس، يعني في لاين في نصه اسمه فيرتيكال لاين اللي هو ده. الفيرتيكال لاين ده نازل من السوليال لاين ومقسم الباك الى ميديال ولاترال. هتاكد ان كده الميديال ازاي؟ لما نبص على العظمه البارزه دي اسمها ميديال مالوريس وهي الموست ميديال، فيبقى ده ميديال بارت هنا اهو، وده ايه؟ لاترال بارت، ميديال ولاترال. نيجي للباك اوف فيبولا هنلاقي فيها في وسط البوستيرو سيرفيس بتاعها كريست، والكريست ده اسمه ميديال كريست. برضه بيقسم الباك اوف فيبولا الى ميديال ولاترال، ميديال ولاترال.
اوكي، يبقى انا عندي كام جزء؟ الاول كام عظمه؟ باك اوف تيبيا وباك اوف فيبولا. طب كل باك متقسم 2، يبقى انا عندي كام جزء؟ 4 اجزاء، جزئين تبع التيبيا وجزئين تبع الفيبولا. ده ميديال بارت اوف ذا باك اوف ذا تيبيا، وده لاترال بارت اوف ذا باك اوف ذا تيبيا، وده ميديال بارت اوف ذا باك اوف فيبولا، وده لاترال بارت اوف ذا باك اوف فيبولا. طب ايه الممبرين اللي في النص ده؟ يبقى اسمه ايه؟ انتر اوسيوس ممبرين. مين اسامي الثلاث عضلات بقى اللي هنحطهم دلوقتي على الباك اوف تيبيا وفيبولا؟ عضله في الوسط اسمها تيبياليس بوستيريور، واقف حواليها او على جانبيها عضلتين واقفين او موجودين بعكس الصوابع اللي رايحين لهم، مكانهم بعكس الصوابع. يعني ايه؟ العضلتين اللي على جانبي تيبياليس بوستيريور، واحده ديجيتورم ودي رايحه لللاترال فورتوز، واحده هالوشيس ودي رايحه للميديال بيكتو، هيقفوا هنا عكس صوابعهم اللي رايحين لهم. فالتيبياليس بوستيريور في النص هيبقى لاترال ليها الهالوشيس اللي رايحه للميديال بيكتو، وميديال للتيبياليس بوستيريور ديجيتورم اللي رايحه لللاترال فورتوس. نقول اسماء الاوريجين. تيبياليس بوستيريور arises from upper 2/3 من الباك اوف تيبيا وفيبلا. منين؟ هي في الوسط، فتمسك في اللاترال بارت اوف ذا باك اوف ذا تيبيا والميديال بارت اوف ذا باك اوف فيبلا. lateral part of the back of tibia lateral to vertical line، ده اسمه vertical line. وميديال بارت اوف ذا باك اوف فيبولا ميديال للميديال كريست. يبقى الحتتين دول اللي قريبين من بعض، مش معقول هتاخد من الاطراف، هي في النص، في النص هتاخد من الجزء ده والجزء ده. طب الجزء ده ايه؟ باك اوف تيبيا لاترال تو فيرتيكال لاين، والجزء ده باك اوف فيبولا ميديال للميديال كريست، وكلهم ابر 2/3 مش كل الباك يعني، زائد الانتر اوسيس ممبرين في الوسط. نيجي بعد كده بقى للديجيتورم. فليكسور، طبعا احنا في الباك، يبقى فليكسور ديجيتورم لونجس بتطلع من الميدل سيرد اوف ذا باك اوف ذا تيبيا، الحته دي وضعها ايه بالنسبه للفيرتيكال لاين؟ ميديال. فليكسور ديجيتورم لونجس طالعه من الباك اوف ذا تيبيا، ميدل سيرد اوف ذا باك اوف تيبيا، ميديال للفيرتيكال لاين. طب مين اللي فاضل؟ هالوشز من هنا تطلع من اللور 2/3 lower 2/3 of back of fibula lateral للميديال كريست، lateral للميديال كريست lower 2/3. يبقى tibialis posterior upper 2/3 للجزئين من العظم اللي جنب بعض، والانتر اوسيوس ممبرين اللي هم lateral part of the back of the tibia lateral to vertical line، وميديال part of the back of fibula medial to the medial crest، زائد الانتر اوسيوس ممبرين. دي tibialis posterior. الديجيتورا الميدل سيرد اوف ذا باك اوف ذا تيبيا ميديال للفيرتيكال لاين. الهالوشز تطلع من اللور 2/3 اوف ذا باك اوف فيبولا لاترال للميديال كريست. طيب العضلات الثلاثه دول يروحوا فين؟ نروح على الفوت كده هنلاقي، فاكرين ان العظمه دي اسمها ايه؟ دي اسمها نافيكولار. الميديال اند بتاعها كان هنا في تيوبروستي مكسور، هو ده اللي هيستقبل الانسرشن بتاع التيبياليس بوستيرور lower surface of navicular tuberosity، ويطلع من التندون ده من مكان ما مسك اكستنشنز تروح لكل التارسال بون والبيز اوف ميتاتارسال ما عدا التيلس. التيلس ملهاش دعوه باللعبه. يبقى دلوقتي المين انسرشن بتاع التيبياليس بوستيرور في النافيكولار تيوبروستي، ويبعت اكستنشن لكل اللور سيرفيس اوف تارسال بون. ما بلاش التيلس ليه؟ لان التيلس اعلى، التيلس اعلى من الشغل ده فمش هيجي لها اكستنشن. وكمان البيزز بتاع الثلاث ميتاتارسال بونز دول الوسطانيين. دي تيبياليس بوستيرور. تعالوا بقى نشوف الفليكسور. نقول الديجيتور، نقول الفليكسور ديجيتور. الفليكسور ديجيتور في طريقها الانسرشن بتاعي هتنزل من الباك اللي هو ده وتروح ورا الميديان ماليولس في اتجاهها للسول اوف فوت. طيب هتمشي ازاي؟ يقول لي هتنام على العظمه دي. العظمه دي مين؟ العظمه دي اللي اسمها ساس تنتاكيلم تيلاي. الساس تنتاكيلم تيلاي في 3 تندون كده، فوقيها التيبياليس بوستيرور رايح للنافيكولار تيوبروستي اللي هو ده، عليها الفليكسور ديجيتورم لونجس ورايحه للاربع صوابع اللي هم اللاترال، تحتيها الفليكسور هالوشز لونجس ورايحه للبيج تو. ال3 صوابع دول 3 تندونز يا جماعه. اول واحد ده مين؟ تيبياليس بوستيرور، في الوسط على الساستنتاكيلم دايركت ديجيتورم، تحت الساستنتاكيلم هالوشز. طب الفليكسور ديجيتورم دي هتروح للسول لانه عقل، لانه صوابع لاترال فور طبعا، اسمها فليكسور ديجيتورم لونجس، يبقى رايحه للتيرمينال فالنكس.
والتصرف بتاعها في السولف فوت مع عضله اسمها فليكسو ديجيتورم بريفيس هتبقى عامله زي البروفاندس في الهاند. فالفليكسو ديجيتورم لونجس هتشق التندون بتاع الفليكسو ديجيتورم بريفيس اوبوزيت البروكسيمال فالنكس عشان تكمل التيرمينال فالنكس. يبقى الفليكسو ديجيتورم لونجس هتنام على الساستنتاكلم تيلاي، تقسم 4 تندون وتروح بعد كده لاخر عقله. في عضله ماسكه في التندون ده في السولف فوت هنعرفها بعدين اسمها فليكسور ديجيتورم اكسسوريوس، دي هنا في بطن الرجل، بطن الفوت، بتشد التندون عشان تساعد الاكشن بتاعه. نيجي بعد كده للفليكسور هالوشز لونجس. الفليكسور هالوشز لونجس يا جماعه ليها 3 جروفز بتمشي فيهم قبل ما توصل للصباع الكبير. ادي اول جروف على الباك اوف لور اند اوف ذا تيبيا، وبعدين تاني جروف على الباك اوف ذا تيلس اللي هو ده. تالت جروف بقى تندون ينزل لي كده تحت الساستنتاكلم تيلاي في طريقه لمين بعد كده يمشي تحت الميديال بوردر اوف ذا فوت لغايه التيرمينال فالنكس اوف ذا بيج تو. فليكسور هالوشز لونجس. اوكي، الفليكسور هالوشز لونجس ده في طريقه للانسرشن بتاعه بيحمل عليه حاجه اسمها ميديال لونجيتودينال ارش، يعني الارش بيترفع بيه بالتندون، نحمل عليه، فيبقى التندون ده بيقدر يعمل سبورت للميديال ارش، والتندون بتاع الديجيتورم برضه بيعمل سبورت للميديال ارش. كده خلصنا ال3 عضلات الديب، وبعد كده في المحاضره بقى نكمل الاكشن والنيرف سبلاي بتاعها. انا معاكم، يوفقكم ان شاء الله.